وحش الطاولة انت معود انت. صدق عمى ركبت العجب، ركبت مرة. انت مالك فيك ما تشوف؟ عمى كلش ما تشوف قلبك انت. تعال عندي سالفة وياك. شلون طب الحظيرة مالت الدجاج؟ كان عندي اتفاقية انا وياك نطبقها على الكلب. تعال علبتك تقول علبة بطي، عندي سالفة على السريع لازم نطبقها انا وياك. اسمعني ولك، هاي النفاخه اللي تطير بيها توقع بيها الكلب. انت مفخخ هسه، لازم حزام ناسف. فجر روحك كمه خوش. اريدك ما يطلع الكلب عدل، لو انت لو هو. روح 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 روح، الله وياك الله وياك، موفقين ان شاء الله. ولك يلا اشعل القنبلة فجرها على الكلب. ايش بيك كلبت؟ شنو ما تعرف تشعلها؟ ايش بيك صغيرون؟ يلا ولك. ما ردنا الطلايب بويا، بس تجي قوة احنا جاهزين حتى البروة. الكباب هالايام غزل ويا كلش، والعودان زايدة خير من الله. يلا سلمنا على الجماعة. السلام عليكم. انت بنيمن؟ الله وياك.